القبر أول منازل الآخرة، حفرة النار للكافر والمنافق، وروضة للمؤمن، ورد العذاب فيه على معاص منها عدم التنزه من البول والنميمة والغلول في المغنم والكذب والنوم عن الصلاة وهجر القرآن والزنا والربا وعدم رد الدين وغيرها، وينجي منه العمل الصالح الخالص لله والتعوذ من عذابه، وقراءة القرآن ليلا ونهارا يعصم من عذابه الشهيد والمرابط والميت يوم الجمعة والمبتور